السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم بغيت نشرح لكم واحد لابارتي من ليتود دو بري. هاد لابارتي اللي غادي نشرح بطلب من بعض لي ستاجير، طلبوني باش نشرح لهم هاد لابارتي. المهم، هاد لابارتي كيفاش غادي نحسبو كابيفي كويفيسيون دو بري دو فونت. المهم اخوتي، قبل ما نبدا الشرح ديال كابيفي لي كويفيسيون دو بري دو فونت، نبداو بلي ديفينيسيون باش نفهمو كل حاجة وفين كدار كيفاش كنخدموها. المهم، عندنا في الاول ديبورسي سيك. Débourser sec, il représente l'ensemble des dépenses liées directement à l'exécution de l'ouvrage. Voilà. Deuxièmement, frais de chantier. Ils sont constitués par les dépenses non affectées à un ouvrage alimentaire particulier, mais concernent des chantiers précis. Troisièmement, frais d'opération. Ils représentent des dépenses affectables à un ouvrage donné, mais qui ne sont pas impératifs, nécessaires à la direction ou à la gestion du chantier. Quatrièmement, on a frais généraux. Frais généraux, assurance et consultation liées à l'opération, dépenses nécessaires au bon fonctionnement d'entreprise ne pouvant pas être affectés à un ouvrage. المهم اخوتي، حنا كنخدمو بثلاثه الحوايج اللي هما اسونسيال. ديبورسي سيك كنحسبوه بواحد طابلو، فخي شونتي كنحسبوه حتى هو، الا ما عطاوش لينا كنحسبوه. فخي دوبيراسيون هذا خاصهم ما يعطاو لنا، سينو راه ما كيكونش، ديما تيكون نول ايكالا زيرو. فخي جينيرو تيتعطانا ديما هذا. المهم انا بغيتكم تركزوا لي على جوج الحوايج هما ديبورسي سيك فخي شونتي. كيفاش كنحسبوهم باش نفهمو كتر اخوتي؟ هاد لي بارتي اللي درت لهم ديفينيسيون ديالهم كيتقسموا لدي بارتي اخرين، كل حاجه وشنو كتدخل فيها. فوالا، بحال ديبورسي سيك كتدخل فيه لا مان دوفر، ماتيريو. كيفاش كنلقاو هاد ديبورسي سيك؟ اول حاجه ديبورسي سيك كنحسبوه بسو ديتاي دو بري. المهم، فخي شونتي تيدخل فيه فخي دونكاردمون et personnel, frais de matériel non affectable, frais d'installation et repliement, frais complémentaires non affectables. هاد frais de chantier شنو كيدخل فيه؟ l'installation de chantier. ملي كنبغيو نبداو شونتي تكون واحد الانستالاسيون، فوالا كتدخل البري ديالها. لي زونجان اللي يخدموا تماك، شنو الحوايج اللي تيتكونسوماو في الشونتي، مثلا الالكتريسيتي، الماء، الغازوال، كلشي. فخي دوبيراسيون ما عندهاش. فخي دوبيراسيون هما كيعطيوها لك في ليكزارسيس، يعني تتكون معطيه. وفخي جينيرو حتى هي تتكون معطياك في ليكزارسيس، ولكن خاصك تفهم فخي جينيرو تتهضر على واحد لابارتي من سيرفيس بحال الاداره، الوراق اللي تيتكونسوما وداكشي. يعني هادشي كامل، هاد لي بارتي الثانيين الاخرين هما كيتعطوك في ليكزارسيس. يعني خاصك نتايا تعرف انك تخدم لي بارتي الاولين، كيفاش تخدم ديبورسي سيك، كيفاش تخدم فخي شونتي. المهم اخوتي، ملي عرفنا هادو لي بارتي اسونسيال ولي كومبوزيسيون اللي كيدخلوا في شاك بارتي، دابا نقدروا ندوزو لكل حاجه السميه ديالها ولو سين اللي كنعطيوها باش نكونوا عارفينهم. هادو كنحتاجوهم في الكالكول. المهم،
DS déboursé sec, CR coût de revient, FC frais de chantier, FG frais généraux, FOP frais d'opération, PV prix de vente, KPV coefficient de prix de vente, B bénéfice ou les alias. المهم كنتمنى الخوت هادشي اللي تنقول تنوطيوه معايا، خذ واحد الستيلو ودفتر ونوطيو هادشي كامل غادي يتابعكم سواء في لي كونترول سواء لي فان دو موديول سواء في فان دو فورماسيون. المهم دابا نقدروا ندوزو لواحد 3 فورمول خاصكم تكونوا عارفينهم. هذا هادشي كامل اللي شرحت راه غير سؤال واحد تيقول لك كالكولي كويفيسيون دو فونت ولا تيقول لك كالكولي KPV. المهم تنبداو بعدا بفورمول الاولى هي CR تساوي DS بلس FC بلس FG بلس FOP. هاد لا فورمول خاصك تكون حافظها عن ظهر قلب، يعني ماشي تنقول لك حفظها فهمها، ولكن بكثرة التمارين والخدمة غتولي محفوظة عندك. المهم ندوزو لا فورمول الثانية بري دو فونت تساوي CR بلس البينيفيس. فورمول الثالثة هي اللي اسونسيال KPV تساوي PV على DS. كيف ما صرت قبل DS كنحسبوه بلا طابلو، يعني كنحسبو سو ديتاي دو بري باش نلقاو DS. غنشرحها لكم ان شاء الله في فيديو اخر. دابا انا نقصت المراحل حرقت المراحل كيف كنقولوا غير باش بطلب من بعض لي ستاجير، هداكشي علاش طرحت هاد لابارتي هادي. المهم راها مهمه خاصك تعرفها باش ندوزو لشي حوايج اخرين حيت هادي تابعاك ديما. المهم كيف ما شرحنا لي بارتي اللي تازو لي ديفينيسيون دوك لي كومبوزون ديال لي بارتي اللي درنا ليهم ديفينيسيون. دابا بامكاننا ندوزو اكزومبل. فوالا سؤال تيكون هو السؤال 3 جو بونس ولا 4. المهم اما تيقول لك كالكولي كويفيسيون دو بري دو فونت ولا تيقول لك كالكولي KPV. فوالا كيف ما سرنا سابقا لهادوك لي 3 فورمول حنا نخدموهم دابا. فوالا نبداو بلا فورمول الاولى تتقول لك هي CR بلس تساوي DS بلس FC بلس FG بلس FOP. فوالا هذه هي لا فورمول ديالنا. دابا حنايا في لي دوني قالك FC حسبناه باش لقيناه، DS تا هو حسبناه باش لقيناه. كيف قلت لكم هاد لي بارتي ديال الفخي شونتي وديبورسي ساك خاصك تعلم اليوم كيفاش تحسبهم. ضروري غادي نديرهم في واحد الفيديو اخر ونشرحو. دابا نقصت انايا حرقت المراحل غير بطلب ديال بعض الاصدقاء و لي ستاجير اللي طلبوني باش نشرح هاد لابارتي، اما داكشي كنت غادي نديرهم متسلسل. المهم على اين غادي نراجعوا لهاد الفيديو اللي قلت لكم نشرح فيه فريشونجي و ديبورسي ساك كيفاش تنحسبوه حيت تا هما اسونسيال وكيتحطوا في الامتحانات. الوغ هنايا عطاونا FC DS حسبناهم، FG والبينيفيس ديما قلت لكم كيتعطاو وما كيعطاوهم لكم. هاد FOP غالبا هي اللي تقدر ديما تكون زيرو حيت ما كتعطاش بزاف.
ديما إلا خدمتو امتحانات تلقاوها بحال ما هاكا كتعطى اف جي و بينيفيس، شي لاخر ما كيتعطاش كيتحسب. الوغ اخوتي دابا كيف ما حطينا لا فورمول الاولى، دابا نجي نبدا نعوض. اشنو غادي ندير عندي انايا هاد اف جي ما ندخلهاش دابا، انا نوريكم كيفاش ندير دي اس، غنحط شحال تتساوي فوالا بلوس اف سي بغيت تونجي. ديرو شحال تتساوي سي ار. كنتمنى هاد ليكزومبل تتوما تخدموه باش تفهموا كيفاش ديرو هاد كوفيسيون دونج ساهل. هو خاصك تخدم دماغك غير كتعوض، يعني شي حاجه اللي ساهله. دابا نجي نحسب بي في تتقول لي هي كود ريفيان سي ار بلوس بينيفيس. دابا هما عطاونا بينيفيس داخله مع اف جي، يعني يولي هو اف جي بلوس بينيفيس. غنجي نعوض سي ار عندي هي هادي اللي حسبت. دابا البينيفيس تيقولك هو 26% من بي في. واحد القضيه الخوت، خاصكم ديما تحولوا هادي، ما كنخدموش بالبورسونتاج، ديما كتحول. اشنو غتولي هي سي ار بلوس 0.26 بي في. فهمتوني؟ دابا نجي نبدا نعوض. اشنو غادي ندير هاد بي في ندير هاد جي، غتولي هي بي في ناقص 0.26 بي في تتساوي سي ار. هنا نقدر نخليها بحال ما هكا كيف ما بغيت نخدمها، تولي هي 0.74 بي في تتساوي سي ار. بي في تتساوي سي ار على 0. المهم دابا غادي نحط تطبيق عادي جدا، ما يطلب منك والو. دابا سمحوا لي الاخوان على هاد التسجيل، المهم كنعديو صافي باش ليسونسيال هو نوصل المعلومه. ما هذا ما كان. المهم تتساوي فوالا. دابا ملي حسبت هاد البري د فونت، اشنو غادي نجي ندير؟ غنحسب كابي في يعني قلنا كابي في تتساوي هي بي في على دي اس. حنا هاي لقينا بي في و دي اس عندنا. شنو غنجي ندير؟ اوتوماتيكمون نحط هادي على هادي، غادا تخرج ليا 2.33. الوغ اخوت هاد الكوفيسيون حنايا كنسمعو ديما كوفيسيون كنخدموه بلا بورسونتاج، حيت هذا غادي نضربوه في واحد شي حوايج اخرين. خليو حتى نوصلوا ليهم وغنشرحهم مزيان. دابا شدوا معايا هاد لابارتي، نتمنى انكم تفهموا هاد ليكزومبل الاول. المهم غنخدم معكم اكزومبل اخر، ليكزومبل 2. ليكزومبل الثاني ماشي بحال ليكزومبل الاول. ليكزومبل الاول حسبنا فيه دي اس وحسبنا فيه اف سي وعطاونا اف جي بلس بي.
فوالا. دابا هادشي مغاير. دابا تنبداو لي فورمول هما اللي عطيتكم، يعني تبدا ديما بلا فورمول. لا فورمول شنو كتقول سي اخ ياك تتساوي دي اس بلس اف سي بلس اف جي بلس اف او بي. فوالا. دابا حنا ما عندناش دي اس، ما حسبناش. هذه طريقة اخرى، الا ما عندكش دي اس ديبوغسي ساك تقدر تحسبها بهذه الطريقة اللي نوريكم. يعني تولي هي دي اس تتساوي اف سي، نجي نعوضها 20%، قلنا كنحولوها حنايا بورسونتاج، غتقسمها على 100، يعني تولي هي 0.2 دي اس بلس اف جي. غادي نعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 0.28 بي في. اف او بي هادي ديما كيف قلت لكم تتساوي زيرو، ما كتعطاش بزاف. دابا نجي ندير لها سي اخ، شنو تتساوي دي اس 1.2. كيفاش تقولي كيفاش؟ نقولك عملت هنايا، يعني عملت تتولي دي اس عامل لي 1 زائد 0.2 دي اس بلس 0.28 بي في. دابا ملي حسبنا هاد سي اخ نجي ندير بي في. قلنا بي في شنو تتساوي؟ هي سي اخ بلس بينيفيس. عندنا بينيفيس اسيدي عطينا 10% ديال بي في. المهم نعوضو سي اخ. سي اخ هي 1.2 دي اس بلس 0.28 بي في بلس بينيفيس اللي هو 0.1 بي في. المهم تولي هي 1.2 دي اس بلس شحال هنايا 0.38 بي في، حيت هادي غنجمعها مع هادي. المهم بي في غندير البي في دابا، نجيبها هادي نجيبها لهنايا، اش تولي هي بي في ناقص 0.38 باردون بي في تتساوي 1.2 دي اس. 1.2 دي اس يعني دابا الا عملت هنايا تولي هي بي في عامل لي 1 ناقص 0.38 هي 0.62 بي في تتساوي 1.2 دي اس. دابا حنايا اوتوماتيكمون غنخرجو كا بي في اللي هي كا بي في. شنو تتقول لك اسيدي كا بي في تتساوي بي في على دي اس. الا جبنا هادي هنايا اش تولي هي كا بي في، تجيب هادي هنا وهادي ديها هنايا تولي بحال ما هكا. بي في على دي اس تتساوي 1.2 على 0.62. اوتوماتيكمون هادي هي كا بي في. فهمتوا دابا الفيلم كيفاش؟ يعني هاد ليكزومبل زوين على ليكزومبل الاولاني. ديما راه قوالب، راه غير فورمول وتتبقى تخدم دماغك. وكنتمنى انكم تخدموا هاد جوج ديال لي زيكزومبل، راه هما مزيانين والله حتى غادي نتفاهموا ان شاء الله. وشي غادي ندوزو ليكزومبل 3 وهو الاخر ان شاء الله. درت لكم 3 ديال لي زيكزومبل ديفيرون
باش تفهموا كل واحد وكيفاش طريقة الخدمة ديالو. يعني هادشي اللي بقى، يعني هاد لي تخوا زيكزامبل تخدموا عليهم، والله سيدي الا غادي نتفاهموا هادشي كامل اللي تنقول فيه، حيت هادشي تيبقى غير يتعاود. المهم ليكزامبل 3 لا دوني ديالو قالك اف سي تساوي 14% ديال الدي اس اوغ بيطونيير. يعني حنايا قلنا قبيله الفريتشون شي تدخل فيه لي زونجيان لانستالاسيون، فهمتي؟ شي حوايج اللي مثلا لا شارج فحال الالكتريسيتي الماء الغازوال، شي كامل كيدخل في هاد الفريتشون. فري بروبورسيونيل هو البينيفيس automatiquement هو البينيفيس sont évalués à 24% du PV. المهم نبداو بلا فورمول ديالنا. هنا ما عندنا لا اف او بي لا دي اس لا اف جي، عندك جوج د الحوايج اف سي بي بينيفيس. المهم نبدا بالسي اخ. سي اخ ايكالا دي اس بلس اف سي بلس اف جي بلس اف او بي. هادو بجوجهم ايكالا زيرو حيت ما كاينينش. يعني نجي اوتوماتيكمون ندير لها سي اخ ايكالا دي اس. قالك اف سي سيدي هي 14% ديال دي اس زائد 0.14 دي اس بلس 4000 سمحوا لي ما كتبتهاش، هو البري ديال هاد البيطونيير في لا دوغي ديال الشونجي 4000 درهم. المهم زائد 4000. دابا كيفاش نجي ندير لها سي اخ ايكالا كيف قلنا قبيله نعملو غتولي هي 1.14 دي اس بلس 4000. المهم نجي البي في هنا. بي في سيدي تقول لنا هي سي ار بلس بينيفيس. يعني عندي انا سي ار هي 1.14 دي اس بلس 4000 بلس شنو تقول لي سون ايفالوي ا 24%، يعني 24 بي في. المهم نجي هنايا شنو غادي ندير؟ انتي هادي لهنا كيف ديما تولي هي بي في ناقص 0. سمحوا لي بي في ناقص ياك غتبقى عندي هاد 1.14 دي اس بلس 4000. المهم هادي شحال تتساوي 0.76 بي في 0.76 بي في. هنايا نزيد ندير لها 1.14 دي اس بلس 4000. هنا تولي بي في تتساوي هادي على هادي تولي 1.14 دي اس بلس 4000. ساهل الاخوان الشيخي تخدموا دماغكم شويه وتفهموا شنو بغاو. هادشي اللي درت معاكم والله ديما يبقى يتعاود وتلاحظوها. المهم بري دو فونت تساوي على 36 دابا غنحسبو كا بي في كيف تنقول لكم ديما كا بي في هي بي في على دي اس. انا هنا ما عنديش دي اس، يعني هنايا غادي نوقف صافي. اما الا كنت حاسب ديبوغسي ساك قبل، الا كنت حاسبو
نقدر انني نمشي ديريكتومون نجيب دي بوغسيساك، ما واخا يكون عندي نقدر ما ندخلوش انا هنا بحال ليكزومبل نقدر ما ندخلوش، يعني تخرج نفس لا فالور. يعني هنايا تنوقف دابا، الا ما عنديش دي بوغسيساك، الا عندي دي بوغسيساك تنشد هاد البافي تنقسم على الدي اس كيف لي زيكزومبل بريسيدونت، وغادي يعطينا واحد الشيفر. هذا ما كان. المهم الاخوان، هذا غير سؤال من كيف تنقولوا، غير سؤال من واحد التمرين اللي هو طويل. مثلا انا نوريكم السؤال. هاو السؤال تيقول لك كالكولي لو كويفيسيون دو فونت. هو السؤال 4، يعني غنخدم معكم ان شاء الله السؤال 1 2 3 ونخدمو هادشي كامل ان شاء الله باش نكونوا. وكنتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم، ولا كانت عندكم شي ملاحظه خوتي قولوها ليا. عادي جدا. حنا خوت وبغينا كلشي يستافد داكشي اللي تعلمنا نتعلموه كاملين وتكون واحد الاستفاده. وبغينا صراحه غير رحمه الوالدين وصافي، والله يسهل على الجميع. ولا احتاجيتو شي حاجه مرحبا بكم. اي سؤال على الراس والعين خليو لي غير ميساج ونشرح لخوتي اللي بغاو. هذا ما كان، والله يوفقكم. وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم اللي عندهم دي ديفيكولتي في هذا الشيء في سبيل الله. ما بغينا حتى شي حاجه، بغيناكم تستافدوا وتستافد كاع الناس تستافد. هذا ما كان، وشكرا لكم. وكان نتمنى ان الفيديو يعجبكم. هذا ما كان.